يا كاتبا للزمان المجد في الكتب، العمر يفنى ويبقى الذكر للأدب. دون لعمرك إن الناس قاطبة تهفو إلى الشعر من رجز ومقتضب. لك البحار إذا ما شئت محبرة، ولك المنيفات أقلاما من الذهب، ولك البسيطة أوراقا تقلبها، والغيم يشدو بألحان من الطرب. أيا بلادا أعز الله منزلها، لا تستكين ولا تقتاد بالغضب. أعداؤها لو يدسون السموم لها، أمسوا يعيشون في ذل وفي نصب. أعداؤها لو يدسون السموم لها، أمسوا يعيشون في ذل وفي نصب. والسيف إن كان فولاذا بصنعته، فلا تعاديه أسياف من الخشب. سياسة يعصفون بها فتعصفهم إلى الهلاك، فلا راء من الحجب. عمان في الحرب نار من يقارعها، أضحى كمن يطفئ النيران بالحطب. يا موطنا دونه الأرواح ماضية إلى القبور بلا ضيق ولا صخب. أجسادنا في الوغى أسوار قلعته، ورؤوسنا قاذفات كل مغتصب. عشنا به نمتطي الأمجاد مسرجة إلى المعالي، وصلنا هامة السحب بنهج من رفرفت بالعز رايته. حفيد أزد كرام الفعل والنسب. قابوس يا قبس الأوطان في زمن حارت به الناس بين الجد واللعب. قابوس يا قبس الأوطان في زمن حارت به الناس بين الجد واللعب. لا أخذل الله شعبا أنت قائده، يا قائدا دونه نمشي على الركب. فكر نأينا به عن كل عاصفة حتى ارتقينا إلى الأفلاك والشهب. مستمسكون بحبل العروة الوثقى، فيها رزقنا علو القدر والرتب. يا قائدا ملهما حرا ومعجزة، يا قدوة في عيون القادة النجب. ماذا أقول لمفخرة ومدرسة في العلم والفكر والإقدام والحسب؟ لو طالبوا العرب فخرا يفخرون به، في عصرنا حسبهم قابوس في العرب. حسبهم قابوس في العرب.